إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله مصطفاه وخليله وخيرته من خلقه أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه ما تعاقبت الليالي والأيام. ثم أما بعد إخواني، فمرحبا بهذه الوجوه الطاهرة غير خزايا ولا ندامة، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة مقعدا. وأسأل الله بمنه وكرمه أن يجعل هذا المجلس عافية في أبدانكم، مغفرة لذنوبكم، سترا لعيوبكم. أهنئكم بهذا الجامع المبارك، أهنئكم بإمامه، أهنئكم بجماعته، وأهنئكم بهذا القبول. أسأل الله أن يتقبل منا ومنكم. أخبرني الشيخ محمد الله يحفظه، وشكر الله لشيخنا وحبيبنا الذي أحيا قلوبنا بهذا التلاوة، نسأل الله أن يحيي قلبه بالإيمان. فأخبرني الشيخ محمد بهذا العدد المبارك من طلابنا وشبابنا، نسأل الله أن ينبتهم نباتا حسنا، وأن يحفظهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم، ونعيذهم أن يغتالوا من تحت أقدامهم، إنه جواد كريم. مرحبا بكم في هذا المجلس المبارك، والحمد لله الذي تفضل علي وعليكم فأدخلنا بيته. تروا ليست المنة لنا ولا لنا منه ولا فضل، الفضل والمنة له وحده. تفضل علي وعليكم فأدخلنا بيته، والله يحب أهل بيته، وهي أحب البقاع إلى الله هذا المساجد. فيوم أن العبد يقبل فيأتي إلى بيت من بيوت الله فيبشر أن الله عز وجل قبله فأدخله بيته، وأذن له أن يؤمن وأن يتقي وأن يقبل على الله. وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله. يوم أن يأذن الله لي ولك، ترى منه عطية. غيرنا محروم، غيرنا ما يوفق لهذا البيوت، غيرنا يسمع حي على الصلاة حي على الفلاح فيعرض، وأنت تسمع فتسارع وتبادر. شبابنا الذين هم مثل النجوم نسأل الله أن يحفظهم، شباب في سن الزهور يقبلون ويصلون ويقرؤون القرآن، وغيرهم في اللهو واللعب فالحمد لله، وهذا فضل الله ومنته. لقد كان السلف رحمهم الله يلتقون في السوق فيقول لصاحبه تعال بنا نؤمن ساعة، فيقرأ بعضهم على بعض سورة العصر كما سمعنا من شيخنا، أسأل الله أن يسدده ويمتع بعمره، آخر سورة البقرة، وهي عطية الله لهذا الأمة، جعلها الله من أعظم المنن على هذا الأمة، أنه أعطى هذا الأمة أواخر البقرة التي من قرأها في ليلة كفتاه. فشكر الله لشيخنا، ونسأل الله أن يبارك لنا ولكم فيما نسمع من كتاب ربنا عز وجل. فأقول نعمة الله عز وجل يستشعرها العبد الذي أعطاها الله المنة والفضل، أنه أقبل إلى بيته فيقبله الله. وثق أنك ما أقبلت إلا وقد قبلك رب العزة والجلال، الذي أذن لك تراه قبلك ورحب بك. والله يهش لعبده كما يهش أهل الغائب لغائبه، يهشون بالشون فرح، فالله يتبشبش في وجه أهل بيته لأنهم أقبلوا إلى بيته. فنسأل الله أن يوزعنا وإياكم شكر نعمته. سماع القرآن كرامة، وليس بعد القرآن موعظة، لكننا نرجو ذخر وبر هذا المجلس، ولا يخفى على شريف علمكم هذا المجالس المباركة كم لها عند الله من ميزان وعظمة. الله عز وجل تفضل أن يعطي أهل بيته وأهل هذا المجلس 6 جوائز، الجائزة الوحدة خير من الدنيا وما فيها. أحدهم أعجمي لا يعرف اللغة العربية، فجلس فيقولون له صديق وش تبغى؟ قال أبغى هذه 6 وبعدين أمشي. يقول أبغى الجوائز هذه آخذها ويعطيني ربي هذا الجوائز وانصرف مع الناس، قد وجدت 6 هذه. حفتهم الملائكة، تخيل أن الملائكة ينزلها الله إكراما لي ولك، تحفنا في هذا المجلس المبارك. حفتهم الملائكة وغشيتهم الرحمة ونزلت عليهم السكينة وذكرهم الله في من عنده. فإذا انتهى المجلس قال الكريم الجواد قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات. يا كثير العفو عمن كثر الذنب لديه، جاءك المذنب يرجو الصفح عن جرم لديه. أنا ضيف وجزاء الضيف إحسان إليه. الله الكريم الذي دعانا والله لن يخرجنا فالسين، لدعانا وأكرمنا بالدخول لبيته
والله ما يخرج واحد منا فالس. طيب منين جبت هذا الكلام؟ بكلام ربنا جل في علاه على لسان نبينا صلى الله عليه وسلم، أن أهل هذا المجلس يأتون فيكرمهم الله أن الملائكة يحضرون ويعودون شهود لأهل هذا المجلس، فيقول أحد الملائكة للرب جل في علاه: يا رب فيهم عبدك فلان ليس من أهل المجلس، إنما جاء لحاجة. هل يخرج فالس وهو جاء لحاجة ما جاء للمجلس؟ قال: وله قد غفرت، هم القوم لا يشقى بهم جليسهم. فضل ونعمة. أنا أعلم أني لن آتي بجديد، وعندكم والله الفضل الكثير، لكننا كلنا أنا وأنت نرجو فضل الله، ونرجو الله عز وجل أن يعطينا الجائزة ونحن نقوم: قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات. إخواني وأحبابي، نلتقي الليلة نتذاكر ونشكر الواحد الأحد الذي تفضل فجعلنا مسلمين، وتفضل فجعلنا موحدين، وتفضل فجعلنا مع الراكعين الساجدين. أتينا لنتعلم كيف نثبت على هذا الطريق حتى نلقى الله غير مبدلين ولا مغيرين. فمن أسباب النجاة في هذا الدنيا أن العبد يأتي إلى مثل هذا المجالس، وكل يدور على النجاة والسلامة. ما تركب الطائرة إلا يعرضون لك وسائل السلامة، كيف لو صار حريق أو صار اختلال وش تسوي السترة يعطونك طرق النجاة والسلامة لجسدك. وفي الباخرة يعطون وسائل النجاة والسلامة، والمباني الكبيرة يجعلون لها مخارج سلامة ونجاة، وكل شيء في هذا الدنيا حفاظا على على الجسد. طيب الروح أهم، أني أحافظ على روحي ألا تتخطفه الشبهات والشهوات، ويظل العبد ويتخبط في الشهوات والشبهات، ولا يقول قائل إني مسلم ومصلي ومؤمن. بعضنا في هذا الأزمنة إذا قلت له اتق الله قال: وش سوينا؟ كثر خيرنا، صلينا وصمنا وتصدقنا. طيب مالك فضل ولا منه، الفضل له وحده، هو اللي دلك وهداك، ولا اللي صنعوا الطائرات والدبابات وهذا التقنية والأجهزة أليسوا أذكى في العقول؟ طيب هل دل هذا العقل على الله؟ تجده يتخبط في الكفر، تجد الله يكرمكم يحط راسه تحت البقر تسلح عليه ويتعبد لله بهذا، يتعبد لهذا المعبود. انظر إلى العقول إذا ظلت وزلت. فليس بيننا وبين الله نسب إن نقول خلاص ما دام دخلنا البيت وصلينا وصمنا إن نحن في مأمن. لقد كان السلف يخافون على أنفسهم خوفا شديد أن تزل بهم القدم أو أو يحيد بهم الطريق، وعلى رأسهم أعظم الخلق وأشرف الخلق صلى الله عليه وسلم. لما رأته ملحان بنت حرام يقبل عثمان بن مضعون ويدعو له فتهنئه، تقول هنيئا لعثمان، فيقول عليه الصلاة والسلام: ما أدري ما يفعل بي ولا بكم. هذا هو رسول الله صلى الله عليه وسلم. لقد كان رسولنا صلى الله عليه وسلم يشعر الصحابة بأن عطية الله للمؤمن بهذا الدين عطية عظيمة، فلتحافظ عليها ولتلتزم هذا الطريق الذي آخره جنة عرضها السماوات والأرض. عمر بن الخطاب رضي الله عنه يسأل حذيفة ويقول: يا حذيفة أسألك بالله هل عدني رسول الله في المنافقين؟ طيب هذا عمر الخليفة الراشد فاروق الحق والعظيم الذي يفر الشيطان من طريقه يسأل ويخاف على نفسه النفاق، يقول: أسألك بالله هل عدني رسول الله في المنافقين؟ أجل نحن شو نقول؟ اللهم استرنا بجميل سترك. لذلك الدين عطية، فحافظ عليه ولا تأمن. لا يأمن العبد أن تزل به القدم، لا يقول والله أنا خلاص، والله إن العبد تحت الطائلة. ولذلك كان من كلام ابن مسعود: إذا كان العبد سيقتدي فليقتدي بمن مات، فإن الحي لا تؤمن عليه الفتنة. يخبرني أحد الشباب يقول: أصيب والده بجلطة، وجلطة شديدة، دخل في غيبوبة ولا يعرف شيء، ونقلوه من المنطقة، ذكروا طبيب فائق في تخصصه، وقالوا هذا الطبيب عنده يعني براعة في هذا الجانب وهذا التخصص. وبالفعل أجرى عملية معقدة جدا، وهداها الله لأن يفتح هذا الشرايين ويجعل الرجل يعود إلى طبيعته التي كان عليها. قد مات رحمه الله رحمة واسعة.
يقول صاحبنا، يقول جينا بالوالد زيارة بعد العملية تطمن عليه، جينا لو هذا الدكتور اللي يعني أذهل العالم في تخصصه الصليب على صدره. قلنا وش جاء الرجال؟ قالوا تنصر. طيب هذا العقل البارع في تخصصه كيف ظل؟ الهداية بيد ربي جل في علاه، وهذا القلوب بيد ربي. ونبينا عليه الصلاة والسلام يقول في آخر حياته كثيرا ما كان يردد: يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلبي على دينك، يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلبي على دينك. تقول عائشة رضي الله عنها: يا رسول الله أراك تكثر. قال: القلوب بين أصبعين من أصابع الرحمن يقلبها كيف يشاء، ما هو بيدي هذا القلب، هو بيد ربي يقلبه. لذلك كلما ذل العبد وخضع رحمه رب العزة والجلال. إياك أن تفتخر بعمل أو ترى نفسك في باب أنك ممتاز. والله لو كنت من أتقى الناس وعلم الله أن في القلب كبر أو تعال على رب العزة والجلال، الله غني عن ذا العبادة، الله يحب انكسار العبد. ولذلك علمنا عليه الصلاة والسلام أن نعتذر لربي في النهار وفي المساء. نقول في نهارنا من أذكار الصباح دعاء سيد الاستغفار الذي لا يخفى على شريف علمكم: نعتذر لربي: اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك، والله أنها نعم لا تعد ولا تحصى، نعترف بها لربي عز وجل. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، ذنوب لا تعد ولا تحصى، أبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. إيش جائزة هذا الدعاء؟ لو قالها العبد موقنا من قلبه فمات من نهاره دخل الجنة، ولو قاله في ليله موقنا من قلبه دخل الجنة. فهذا لأنك اعتذرت وعلمت ربي أنك ما تستطيع شيء إلا بقدرته وحوله. فنسأل الله أن يثبتنا على الدين. أوصيكم إخواني بوصايا سريعة، وأعرف أن المشايخ في الحلقات وهذه الوجوه الطيبة حريصة على المكث في المسجد، فأستأذنكم هذه الدقائق البسيطة أن أذكر نفسي وإياكم بوسائل وأسباب يبحث لها العبد تكون سببا لنجاته وسلامته حتى يصل وينجو. اللهم إنا نسألك يا رب كما سترتنا فيما مضى من أعمالنا أن تسترنا فيما بقي من أعمالنا، ونسألك يا من وفقتنا لطاعتك فيما مضى من أعمالنا أن توفقنا لطاعتك فيما بقي من أعمالنا. يا رب قلوبنا بيدك وليس لنا حول ولا قوة، الحول والطول والقوة لك، ونحن عبيدك الفقراء المساكين الأذلاء بين يديك، فلا تردنا خائبين. وظننا فيك كبير أنك لن تخيبنا ولن تردنا ولن تطردنا من جنابك يا رب العزة والجلال. فوسائل عظيمة، وأعظم وسيلة كما سمعنا في هذا الصلاة المباركة وشيخنا سدده الله يتلو سورة الفاتحة، السورة العظيمة التي فيها النجاة وفيها التوحيد وفيها الإيمان وفيها سؤال رب العالمين الهداية. ما من ركعة إلا تقول اهدنا، تسأل الله وأنت تتذلل بين يديه: اهدنا الصراط المستقيم. يا ربي لا هداية ولا استقامة ولا عطية إلا منك، إن أذنت لنا فهدايتنا بيدك، وإن حرم العبد فبسبب ذنوبه. فهذا القرآن العظيم هو سبب النجاة، وهو الذي يعلق العبد بربه جل في علاه، لأنه اشتمل على التوحيد وتعظيم الخالق الجليل جل في علاه. والتوحيد جنابه من أعظم ما يعتني العبد به لينجو، لأن الله يقول في الحديث القدسي: يا ابن آدم لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لقيتك بقرابها مغفرة. فكون العبد يلتزم جناب التوحيد ويحرص ألا يخدش توحيده بأي خادش. وترى اليوم فتن تموج. عمر يقول يسأل أصحابه يقول: من يحدثني عن الفتنة؟ فقالوا: يا أمير المؤمنين فتنة الرجل في أهله وماله وولده تكفرها الصلاة والصدقة والعبادة. فقال: ما عن هذا أسأل عن فتنة تموج كما يموج البحر، فتن تزلزل القلوب وتغير المفاهيم والعقول. فإذا بحذيفة وقال: لن يتجرأ على الحديث إلا أنت يا حذيفة، أمين سر النبي عليه الصلاة والسلام. قال: يا أمير المؤمنين إن بينك وبينها باب. فيسأله عمر: أيكسر الباب أم يفتح؟ قال: بل يكسر.
فيسترجع عمر وينتهي اللقاء. يعلم أن عمر هو الباب، فبقتل عمر تفتح على الأمة الفتن، ونسأل الله أن يثبتنا وإياكم حال الفتن. فهذا القلب تتزلزل بتغير ما يرد عليه من شبهات وشهوات، وهذه المنافذ كلها تصب على هذا القلب المسكين. وما أحوجنا أن نرحم قلوبنا، فلا نعرضها للفتن، لا ندخل كل باب فتنة وكل باب شر، نسمع داعية هنا الشر وداعية باطل هنا ونقول نسمع. هذه تغير في القلوب. لا تظن أن القلب ما يتغير ويتأثر. لقد خاف رسول الله صلى الله عليه وسلم على أصحابه لما جاء عمر بصحيفة من التوراة، وكأن عمر يريد يقول أن هذه التوراة مثل ما جاءنا في كتاب الله، يا رسول الله هذه صحيفة من التوراة. فيقول عليه الصلاة والسلام: أفي شك يا ابن الخطاب؟ لقد جئت بها بيضاء نقية، لو كان أخي موسى حي ما وسعه إلا أن يتبعني. وهي صحيفة من التوراة، من الكتاب المنزل من الله. يخاف رسول الله صلى الله عليه وسلم على أصحابه أن تتغير قلوبهم، يحافظ عليهم في ألفاظهم وأقوالهم وأفعالهم. جاء رجل في مجلس النبي صلى الله عليه وسلم يقول: ما شاء الله وشئت، فيتغير النبي عليه الصلاة والسلام ويعتدل في جلسته ويقول: أجعلتني لله ندا؟ ما شاء الله وحده. هي كلمة، يا ما نسمع من كلام ويا ما نسمع من عبارات، ورسول الله تغير وخاف وقال: أجعلتني لله ندا؟ ما شاء الله وحده. فجناب التوحيد عظيم، وأعظم ما يثبت جناب التوحيد التزام الكتاب العزيز. يلي هذا الكتاب التمسك بسنة الحبيب صلى الله عليه وسلم التي فيها النجاة، التي رسم لنا فيها الطريق الذي يوصلنا أبواب الجنان إن اتبعنا هذا الطريق. ولذلك ما أكثر ما رأينا اليوم في من يتنكرون للسنة ويبدعون وينكرون ويقولون: نحن قرآنيون، لا نؤمن بما جاء في غير القرآن، وكذبوا والله، فلقد جاء القرآن يحثنا على أن نلتزم السنة، وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. فهذا السنة من لزمها نجا، ومن تنكر وحاد عنها هلك. هي النجاة، لأن رسولنا عليه الصلاة والسلام ما ترك خيرا إلا دلنا عليه، ولا شرا إلا حذرنا منه صلى الله عليه وسلم. حتى أن سهيل بن عمرو يوم جاء في يوم الحديبية قال: لقد وفدت على الملوك والأمراء ورؤساء الناس فما وجدت تعظيم كتعظيم أصحاب محمد لهذا النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. يقول: أراهم يستبقون على وضوءه وعلى شعره وعلى عرقه. يقول شيء عجيب، لأنهم وجدوا النور مع محمد عليه الصلاة والسلام، كما لخصها ربعي بن عامر عند رستم في إيوان رستم، وهو يقول: قال: ما الذي أتى بكم أيها الأعراب؟ أنتم حفاة رعاه؟ قال: نعم، قبل محمد عليه الصلاة والسلام، أما بعد بعثة محمد فلقد ابتعثنا الله لنخرج العباد من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد، ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام، ومن ضيق الدنيا إلى سعة الآخرة. يقول هذا ملخص رسالة رسول الله عليه الصلاة والسلام. فجاء لينقذنا من الضلالة إلى النور، ومن الضيق إلى السعة بأبي هو وأمي عليه الصلاة والسلام. فالتزام السنة طريق ينجي العبد. ولذلك في العرصات قال عليه الصلاة والسلام: يرد أقوام من أمتي على الحوض ظمأ في شدة وضنك وأمر لا يوصف، وعرصات القيامة شيء لا يتخيله العقل، كما قال ربنا في سورة الحج: يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم، يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. أهوال وأشياء عظيمة. فيأتي أقوام من أمة رسول الله يردون على الحوض فيذادون، يردونهم الملائكة، فيقول عليه الصلاة والسلام: أمتي أمتي. قالوا: ما تدري ما أحدثوا بعدك، غيروا وبدلوا. وما أكثر ما نسمع اليوم. وجاءنا أقوام يبيحون موبقات،
في غنى، في ربا، في حجاب، ينكرون أشياء لا تتصورها العقول. فلا نستغرب أن يذاد أقوام لأنهم بدلوا وغيروا. الدين واضح ما فيه غبار. والمؤمن العاقل والله أنه يعرف الحق من الباطل بكتاب ربنا وسنة نبينا صلى الله عليه وسلم. التزام السنة نجاة، أن يثبت العبد على السنة فلا يبدل ولا يغير حتى يلقى الله. ومن النجاة ما ذكر عقبة رضي الله عنه ابن عامر من أهل الصفة، يسأل النبي عليه الصلاة والسلام: يا رسول الله ما النجاة؟ انظر إلى عقبة رضي الله عنه، وش يخافون أصلا؟ هم في المدينة بين ظهراني النبي صلى الله عليه وسلم يتلقون الوحي من النبي عليه الصلاة والسلام، يعني في مأمن، وهو أمان لهم صلى الله عليه وسلم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم، وما كان الله يعذبهم وهم يستغفرون، استغفر الله وأتوب إليه. فانظر إلى الأمان الذي معهم ومع ذلك يخافون. يا رسول الله ما النجاة؟ فيقول له صلى الله عليه وسلم كلمات مختصرات: لقد أوتي بأبي هو وأمي صلى الله عليه وسلم جوامع الكلم. قال: أمسك عليك لسانك وليسعك بيتك وابكي على خطيئتك. الله ما أجمل هذا الوصايا اللي لو مسكها الواحد وتشبث بها والله يخرج من هذا الفتن والبلايا والرزايا ويأمن على دينه بثباته على وصية حبيبه صلى الله عليه وسلم. أمسك عليك لسانك. لو أمسكنا ألسنتنا حقا هل يلام العبد أو يؤاخذ؟ لو العبد ضبط لسانه مثل ما هو يضبط دراهمه، أحيانا نفتح 100 ليكون بها 100 لاصقة ثانية، نحرص على الدراهم. طيب اللسان ترى أخطر، إن ندقق على هذا لأن هذا هو الرصيد هناك. إن كان طيب رفع العبد في الدرجات، وإن كان البعيد عنا وعنكم يقع في ما حرم الله تورده الدركات. ولذلك لا تستغرب أن القرآن ينزل على النبي صلى الله عليه وسلم ليعلمه أن من كان معه يلغ في أعراض الصحابة قد خرج من الدين وكفر. نعوذ بالله من الجرأة على الله عز وجل وعلى رسوله. الله عز وجل يبين حال أولئك الذين مع نبينا صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك، ومسافة من المدينة إلى تبوك يمكن 700 كيلو، حر شديد ومشقة وسفر تعب، وأولئك مثل ما نقول اليوم نقطع الطريق، نكت سولف، جاءوا ينكتون، لكن نكتوا على من؟ على صحابة النبي صلى الله عليه وسلم. ولك اليوم أن تقرأ في الصحف وفي وسائل التواصل تجد أشياء عجيبة. يقولنا نكت، نبغى نكتة ما قد حد سمع بها ونضحك الناس. والنبي صلى الله عليه وسلم عند البخاري يقول: لو تعلمون ما أعلم لبكيتم كثيرا. وحنا ذا اليوم نقول لازم نضحك كثيرا عشان نوسع صدورنا، والله نحن في عافية وستر ونعمة وخير، والله إن ضحكنا وكلنا وشربنا وإننا نستحي من ربي، وش عاد نبغى؟ أولئك قالوا: ما رأينا مثل قرائنا هؤلاء، يعنون الصحابة، أكذب ألسن وأجبن عند اللقاء وأكثر، يقول أجبن عند اللقاء وأكثر أكل، يقولون يعني يحبون يأكلون، كذابين، وأجبن إذا جاء اللقاء خافوا، كذبوا. وصدق الله لما أنزل آيات تتلى إلى يوم القيامة: قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. يقول الراوي: لكأني أرى أولئك القوم عند قدم النبي صلى الله عليه وسلم وهو على ناقته القصواء يعتذرون: إنما كنا نخوض ونلعب، سولف ونقطع الطريق، إنما كنا نخوض ونلعب. فيرد الرسول عليه الصلاة والسلام بكلام رب العزة والجلال: قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. فاللسان خطير خطير جدا على العبد أن يدقق. ولذلك من خطورة هذا اللسان أن الأعضاء تكفره، الأعضاء كلها تقول للسان: إنما نحن بك، إن استقمت استقمنا وإن اعوججت اعوججنا. بعض الناس موفق تجده مثل الثمرة الطيبة ما يخرج إلا كلام طيب. ولذلك يقول أصحاب رسول الله كانوا يختارون الأصحاب كما يختار أطايب الثمر، تختار صاحبك لما تسمع منه إلا الكلمة الذربة الطيبة ليدلك على الله عز وجل. الكلمة الطيبة صدقة، العبد يتحسس كلامه أن يكون طيب. لذلك العبد يحرص على هذا اللسان. جعل الله له مغلاقين، قفلين،
أسنان وشفتين عشان يقفل ما ينفلت، وجعل له أذنين عشان يسمع أكثر مما يتكلم. لذلك الله أن نأخذ بهذا الوصية: أمسك عليك لسانك. لو قيل لأحدنا الليلة قبل ما يرقد ارسل له رسالة جوال وقالوا أودع في الحساب 5000 ريال، كيف تكون الليلة؟ وش أحلى منها؟ طيب يقول بعض المشايخ يقول لو أنك قبل ما ترقد فتحت المصحف وأخذت لك صفحة من القرآن، ترى يودع في حسابك اللي هناك اللي بيكون معك هناك 5000 حسنة. كم نحرم أنفسنا؟ رسولنا عليه الصلاة والسلام يقول: أحب الكلام إلى الله 4 لا يضرك بأيهن بدأت، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. رسولنا عليه الصلاة والسلام في المجلس الواحد يحسب له 70 مرة وهو يردد: أستغفر الله وأتوب إليه. كم يحسب لنا في مجالسنا؟ الله يسترنا بستره. ذلك أمسك عليك لسانك، خذ وصية حبيبك صلى الله عليه وسلم ودقق من الليلة على لسانك. ترى الكلمة إما تكون ترفع العبد في الدرجات كما قال عليه الصلاة والسلام، وإما تخفض في الدركات. كم من كلمة يقولها العبد لا يلقي لها بالا من سخط الله تهوي به في النار، أجارنا الله وإياكم، وكلمة من رضوان الله لا يلقي لها بالا ترفع عند الله. فاجتهد أن تكون الكلمة دائم في عليا، لا تجعلها دون، خلها في عليا. ولذلك الله أن نأخذ هذا الوصية الغالية من حبيبنا صلى الله عليه وسلم لننجو. نسأل الله أن ينجينا وإياكم. الكلمة طلقة، إما لك أو عليك. ذلك الرجال إذا تزعل مع المرأة وطلق إيش يسوي؟ أحد المفتين يقول لواحد، يقول لها: يا شيخ تزعلت أنا والمرأة وطلقتها. قال: إيش اسمها؟ قال: اسمها طلقة. قال: هاخذ لك رصاصة ومضرب بها في بطن البندق وهم مشحنها، بعد بتعود الرصاصة ولا بعد بتعود قد ذلفت. هذه طلقة يطلقها الإنسان، فيحذر من كلامه ويدقق. أمسك عليك لسانك وليسعك بيتك. كم نحتاج أن تسعنا بيوتنا، نعود إلى بيوتنا، نجعل بيوتنا رحمة وأنس سرور وطمأنينة، نجعل بيوتنا جنة. بيوتنا اليوم تشتكي أزمات ونفسيات. ليه؟ لأنها خلت من ذكر الله. بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم الحجرة الصغيرة التي لا تكاد تتسع لرسول الله وهو يسجد، فيغمز عائشة ترفع رجلها فيسجد. حجرة صغيرة شع منها النور، وبلغ هذا البيت عنان السماء، والوحي يتنزل على هذا الحجرة البسيطة بأبي هو وأمي عليه الصلاة والسلام. تقول عائشة عن خولة لما جاءت إلى رسول الله تشكي زوجها أنه ظاهر منها، تقول عائشة مع أن الحجرة صغيرة لا أكاد أسمع بعض الكلام اللي يدور. يقول: وإذا القرآن ينزل قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. فهذا البيت جنة. اجعل بيتك جنة بأن تدخل فيه السرور والرفق والرحمة. لا يكون الواحد يدخل بيته فيكرهون أهل بيته أنهم يدخل هذا الأب كالوحش الكاسر. الله يحفظ الشيخ سليمان يقول: كنت في طواري عسير، يقول: قلت لهم خلك في بيتك رفيق ورحيم، وإذا أعوالك معك خلك لموزين، يقول ركبهم لفلفهم في البيت، يقول خلي البيت يسكن ويهدى ويفرحون أهل البيت بالطمأنينة. فقال له واحد قحطاني قال: يا شيخ يا حافظ عندي درزن عندي 12 وين هابهم؟ قال: خلك نقل جماعي. يقول: خلك يا رجال رحمة على أهل البيت. بعضهم تقول ملك الموت إذا دخل أرزموا كلهم ما عاد حد. خلي البيت رحمة وطمأنينة، اللي يخطي ترده، اللي يسيء توجهه. اجعل البيت رحمة، نجعل بيوتنا رحمة لنطمئن حن نفر، لأن البيوت ما فيها رحمة وما فيها طمأنينة. بيوت أصحاب رسول الله كما يقول عمر، يقول: كنت أعس في المدينة فسمع قارئا يقرأ سورة الطور، فلما بلغ إن عذاب ربك لواقع قال غشي على عمر وعادوه يعودونه ما يدرون ما به. هو تأثر لأن بيوت الصحابة رضي الله عنهم حياة بالقرآن. الإعلامي ناصر الغامدي يقول: أمي أجي وهي قائمة تصلي سكر وضغط وكذا، قلت: يا أمي ارحمي نفسك من هذا التعب وأنت فيما أنت فيه. قالت: يا ولدي يقولون إن ربي ينزل في الثلث الأخير واستحن ربي ينزل ما حد توه. تقول العرب رقود يسمرون لما جاء الثلث رقدوا. الله يرحم شايب من شيباننا يقول الجيل هذا يقول مثل الكشاف حق الشارع، يولع في الليل ويطفى في النهار. يقول العرب بسم الله في الليل ما شاء الله وفي النهار ما في حركة. تقول يا ولدي أستحي من ربي ينزل ما حد توه. الله ما أحوجنا لهذا الشعور. عجوز ما درست ولا عندها يمكن
أولى ابتدائي، لكن عندهم قلوب حية، جعلوا بيوتهم جنة. تجدهم يقومون آخر الليل يتهجدون يصلون يدعون، فتجد البيت فيه سكينة وطمأنينة. والله إننا نحتاج أن نعود إلى بيوتنا ونحييها بالقرآن، نحييها بالصلاة. ولذلك في الحديث يقول عليه الصلاة والسلام: أفضل صلاة العبد في بيته إلا المكتوبة. يعني كل سننك اجعلها في بيتك ليحيا البيت ويطمئن، ليجعل الإنسان حياة في البيت بالقرآن. أمسك عليك لسانك وليسعك بيتك وابكي على خطيئتك. متى آخر مرة بكيت وأنت؟ متى آخر مرة بكينا على ذنوبنا ومعاصينا؟ ما أحوجنا أن نعود إلى الله، نعود إلى الله ونشكي إلى ربي ذنوبنا، نشكي إلى ربي حوائجنا، ننكسر بين يد ربي، نذرف دمعات، نشعر الله أننا نستحي منه. صليت قبل يمكن شهرين في السامر، وجنبي رجل عامل والله ما أتوقع أن أحد يعرفه، فقرأ الإمام آخر سورة عبس: يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. والله أنه ينشد وينتفض كالعصفور. والله إني أستحيت وأنا جنبه من هذا البكاء الذي حرك من حوله، لأن القلب حاضر وحي. ما أحوجنا أن نرجع إلى الله، نبكي، نتلذذ بهذه الدمعات، لأنها ترضي فاطر الأرض والسماوات. الله يحب دمعة العبد. لبكى صلى الله عليه وسلم ليلة كاملة بآية واحدة من آخر المائدة، وهو يقول: إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. يكررها ويبكي، قالها عيسى، فكان رسول الله يكرر الآية ويبكي. أكرم الله هذه الدمعات بنزول جبريل يسائل النبي الكريم صلى الله عليه وسلم: ما يبكيك؟ فيخاف علي وعليك أمتي أمتي، فيقول الله لجبريل: أبلغه أنا سنرضيه في أمته ولا نسوءه. فالله الله أن نعود إلى قلوبنا فنحرص على حياتها بالإيمان، نجعل القلب ربيع بالقرآن والإيمان. إذا أصبح القلب ربيع بالقرآن والإيمان ذرفت العيون بالدمعات خشية من فاطر الأرض والسماوات. ما أحوجنا أن نجلس مع أنفسنا. ترى عندنا أحيانا يا جهل يا غرور يا أني أشوف ما أحسن مني، شاب تلطخ بالمخدرات وأصبح يكره القريب والبعيد. يقول: عشية عرفة نظرت إلى الشاشات وإذا الناس ما بين باك وخاشع وداعي، فنظرت إلى ربي وقلت: يا ربي وصلوا بيتك وأنا محبوس في معاصيي وذنوبي ومخدراتي وشروري وبلائي. يا ربي أنا عبدك بين يديك. ثم يقول: فتح الله قلبي ففتح علي الدعاء، ثم استعبر وبكى، ثم أخذ يقول: أقسم عليك يا ربي أن لا تغرب شمس هذا اليوم إلا وقد حولت قلبي من مبغض للمخدرات إلى محب لفاطر الأرض والسماوات. يقسم بالله ما غربت الشمس إلا وربي أحب شيء في قلبه والمخدرات أبغض إلى شيء إلى قلبه. ليه؟ لأن شكى إلى ربه، شكى الحال اللي يجده، شكى الشرود والبعد عن ربه. كم نذنب، كم نعصي، كم نحتاج لربي. الله أن نقف مع وصية رسول الله: أمسك عليك لسانك وليسعك بيتك وابكي على خطيئتك. يا ربي نحن في بيتك ضيوف عندك، اللهم فلا تردنا خائبين ولا عن جنابك مطرودين. أقبلنا فاقبلنا يا ربي، أقبلنا إليك فلا تردنا خائبين. أقبلنا نرجو مغفرة الذنوب، ذنوب لا تعد ولا تحصى، فاللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، دقها وجلها وعلانيتها وسرها، صغيرها وكبيرها. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. يا ربي ضيوفك في بيتك كل منا له مسألة وحاجة، اللهم أعطي كل منا سؤله، اللهم أعطي كل منا سؤله، اللهم أعطي كل منا سؤله. اللهم لا تفرقنا من هذا الجمع إلا بذنب مغفور وعمل صالح متقبل مبرور. اللهم إنا نسألك في هذا الجمع المبارك أن لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح
إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. يا من يرى مد البعوض جناحها في ظلمة الليل البهيم الأليل، ويرى نياط عروقها في مخها والمخ في تلك العظام النحل، اغفر لجمع تاب من زلاته ما كان منه في الزمان الأول. تم الكلام وربنا محمود، وله المكارم والعلا والجود، وعلى النبي محمد صلواته ما ناح قمري وأورق عود. شكر الله لكم ونفعني وإياكم بما سمعنا، الله أعلم. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.